Dua. Assalamualaikum Juwita. Waalaikumsalam ya Hanifah. Kaifa haluki? Ana bil khair alhamdulillah wa anti. Ana aidan bil khair. Hal akmalti wajibat riyadiyah? Na'am, laqad intahaitu minhu bil amsi kana sa'ban qalilan. Sadaqti kam kanat darsukil yawm? لدي محاضرة في اللغة العربية في الصباح والآن سأذهب إلى المكتبة لأذاكر لامتحان التاريخ. أتمنى لك النجاح. أين ستجلسين في المكتبة؟ سأجلس في قسم الهادي. هل تريدين أن تأتي معي؟ شكرا جزيلا، ولكن لدي محاضرة أخرى بعد قليل. نلتقي في وقت آخر. طيب، إلى اللقاء. نعم، إلى اللقاء، مع السلامة.